عسلامة مدام. عسلامة، مرحبا، عايشكم. مرحبا بك انت، نتعرفوا عليك. عربية شيبي من تونس. مرحبا بك مدام عربيه. مدام عربيه، قلت لي انت عندك تجربه نتاع هجره، معناها قريت لبرا و déjà ولادك يعيشوا لبرا. اصحاب التجارب هذه وخاصة اللي معناها تجربتهم في الماضي، وكي ترى الاوضاع توا هكا معناها في بلادنا وكل، ما تقولش حقني بقيت غادي والا؟ لا لا، ما نقولش حقني بقيت غادي، خاطر كل واحد النية اللي ماشي به. انت ماشي على شنو ماشي؟ انت ماشي باش تقرا، تكمل قرايتك، راجع عندك une famille، معناها تاخذها à ta charge وكل شيء وتحمل مسؤوليه. كان انت مشيت للغادي ما عندكش هدف، يلزم يرسم هدف. كان ماشي بهدف مرسوم ما تخافش عليه، باش يرجع tôt ou tard. كان ما عندوش هدف ماشي هكاكا à la légère وهوكا تخطف دز تخطف وكيفاش يقولوه، ويلقى وكان ما عندوش نية زواج يولي عنده ويولي يعيش التجارب اللي de pire en pire. نقول انا ما نقولش حاجه، ماهيش ديما réussie راهو ال mariage لبرا، راهو ماهوش، فهمتني؟ و surtout كي يبدو ما عندوش ثقافة ولا ما عندوش expérience ولا هو بيدو ما عندوش مستوى، فهمتني؟ ما يمشيش. اما كيف ترجع و d'un bon pas وجبت شياتك، حتى تونس عندنا فيها زاد لازم نهجروا نخدموها ولو normalement صحيح. نخدموها. واذا كان واحد تحب تخدمها، حتى ربي ما كنت يقول لك ربي وانت انما الاعمال بالنيات لكل امرئ ما نوى. انت ناوي على الخير ليك ولبلادك ولعائلتك، ربي يعطيه لك tôt ou tard. حتى شوية صبر تتحملوا. انا نرى اللي صاير لنا الكل من برشا ادمغه هاجرت هكاكا المادي على الماده. المادة ماهيش كل شيء في الحياة راه. في وقتها هما فقدوا الشعور بالوطنيه نتاعهم. فكت الاسره، الام تلقاها مسكينه الله اعلم بها توا هي ما عندهاش حتى مات راجلها، ما عندهاش مولد رزق. ونعشت برشا انا وقريت enseignante français، فهمتني؟ donc نعرف اللي معناها تفكك الاسري يجي هي تبدا تلمهم مسكينه الام. احنا التونسية شنو ما يتلم وتحظي وكل ليه، وبعد تحب تزوجهم وتحب تقف لهم وتحب تقف على ولادهم. توصيهم على بعضهم. توصيهم على بعضهم à la dernière minute تهزوا تقولوا ردوا بالكم على بعضكم، لموا بعضكم. ديما نهار الجمعة مثلا تلموا الكل ناكلوا عند العائل الام. بربي هذه العادة هذه ما تنحيوهاش حتى ولو عشتوا لبرا. هما ما عندهمش الحنين كيف نحن، لكن توا laisse à désirer الهضرة هذه. يقول لك بربي احنا باش نتلموا كل واحد في شيره وكذا، فهمتني؟ والله انا وصلت شريت حتى طريف تراب، قلت لهم الطفلة لوطه والطفل هكا والطفل الاخر هكا ورجعوا d'un seul coup وعمليوه. وقت اللي رجعوا معناها كل واحد مع بشاري وعلى روحه والكل هكا، معناها بنحضر لها في ال titre نتاعها وباش نبيعها على خاطر ما حبوش وفي بقعة سياحيه، فهمت؟ هاو ادمغه هما تو عندي pilote وعندي معناها ingénieur وعندي، بعد يقول لك انت عملت لنا فكرة وبارك الله فيك وكل شيء، لكن ما برا يمشي يعمل بهم حاجه. بركة ذي وصحة ويعطيك الصحه، هذوك يتقبلها. اما فما ناس اخرين ما يسمعكش بالكل، فهمت؟ ويعيش التجربة و le pire اللي عشته في برشا مع ناس يبدا عايش la merde حشاك من في ويبدا يكذب على دارهم، وكيف يجي بيقد روحه وكل شيء ولا يعمل لك الكرهبه location ودار شو يجي ليه عليه عليه. يخلي الناس تنبهر. يخلي تنبهر بيه وكل شيء. اما ليه ليه ليه؟ والله انا ريتهم في حاشاك القناطر في الشيء وديما نمشي لهم وننصحهم ونقول لهم يا بلادي روحوا لبلادكم، راهي تونس ما تضيعكم. هذه في الفترة اللي عشت فيها لبرا. ليه؟ ولا ليه؟ كي ليه؟ تمشي ليه؟ وتجي؟ ليه كي نمشي الايامات برا روحت على روحي، كونت عائلة وجبت ولادي وقريتهم وحطيتهم في تونس. في تونس ولدي طلع باخذ الباك وطلع الغاديك وكمل قرا الغادي وكل شيء، فهمتني؟ اما اجا نقول لك كيف مشيت بعد انا مثال ولدي وقتها يعمل لك تشيك وكذا شنو يجي ما بحذايا يا اخي il a été honoré par le roi. انا تو ولدي عنده certif من عنده جهاز شجعه وكل شيء. اما وقت اللي يرجع لتونس ديما في العطل وفي الكل ما فماش ال dislocation هذيا وفماش تلم ال famille. حتى في العيد نتلموا كالعادة وكل شيء هذاك، à moins que ماك تعرفي طيارجي ديما ماهوش ملك روحه، اما الاخرين يحضروا ويجيوا وكل شيء. الحاصل اش باش نقول لك؟ فما على ما اشتياق تربي. معناها بيناتهم. شنو هي اشتياق؟ اسمع، انت اش تربي صغارك، انت اش تربي صغارك. اذا كان حظيتهم والكلمة الحلوة والبوسه الصبيح قبل ما يخرج للمكتب وكل الحنين وتسمعهم. وتسمعهم وتاخذ رايهم، حتى بتجي عندك شوية شكون ناخذوا احنا يا اخي باش بدينا نحن الاسياده ب 60 دينار، وربي نزل البركة وعملنا ديار، خاطر فما قناعه. فما اللي وتوك معناها يبدا débutant ب 650 و 700 ويبدا يتضجر. يا ولدي احنا 650 وصلناها كان la retraite. والله. ما هو يقول لك قبل فما التوافق هكا بين المقدرة الشرائية والشهريه، توا ولات. ليه، حتى قبل في السبعينات والله العظيم la vie est dure. يعني نفس الشيء. les gens نقول لك توا c'est multiplié. كان قبل 700 عشاش جديد هكا يمشي يشري بها بيت نوم و un coin، زوز ابناك وواحد وشوية هكا فريجيدير واحد ويعرس. 700 ينجم، فهمتني، ومعاه شوية هكا لما عائلية وكل شيء يعرس. توا multiplié par trois، هاك 700 شو يولي باش تشري انت اثاث؟ يولي معناها 4 ملايين كذا تنجم. اما راهو le coût de la vie هي هو بيدو. راهو يقولوا لي قبل كانت الدنيا سيره، ليه مش يدوروا في الشارع ويعطيونا في الفلوس؟ بالطبيعة تخدموا. ليه معناها ال salaire تعب ولو اما فما le savoir-vivre، فما كيفاش تتقسم كل، تعمل العوله، تعمل كذا، تخبي، تعمل. توا ما بنات توا. والقناعة زاد. والقناعه. مش التبذير اللي توا موجود. لا يفنى، لا لا، ماهوش مقتنع باللي عطاه ربي ويبدا يتشعبط ويخزر لغيره يتعب. اللي توا الناس تخزر لغيرها، قبل والله لا نخزر لبعضنا. حتى كي ندخلوا للديار نقولوا ما شاء الله، ربي يزيدوا، ربي كذا، ربي يعطيك. انت على قد ما تحب لغيرك كما تحب لنفسك. هذه ربي قال هنا ورسول صلى الله عليه وسلم. على قد ما ربي يعطيك اللي كون un bon مع روحك ومع فاميلتك ومع الناس خاصه. ندزوا الباب، شنو تشم الملوخيه، الملوخية تدور على الحومه الكل معناها. اي والله حتى لتو انا تو par exemple في appartement خديتها وقتها، خليتها للاولاد باش يجيو الكل. والله لا يعرفوا بعضهم التو، تو 3 سنين يلي يتعدى هكا salut salut، فهمت؟ ماهيش باهيه من راها مش عليه. نحن تو ربي اذا كان باش يلمنا يقول لك الجار هذاك نتاعك يولي واحد. الجار والعائله. يا ما نعطيوهوش حاجات intimes نتاعنا والكل، لا ما quand même. اي bien sûr وصانا الجار. برشا مبادئ مشيت، اما باذن الله مادام الكبير هوني واعي. تو اللي يغيظني ساعات الكبير هو بده يضرب في الأف، فهمتني؟ اما مادام الكبير باهي، مادام كيفاش نقول انا، la caravane passe، فهمتني؟ ميلا قلت لي قريت في فرنسا؟ لا، قريت في تونس. انا مشيت عملت stage ات وكل شيء. عملت stage ات وين؟ في فرنسا؟ هي في فرنسا وبلجيكا. بعد كيف ولدي قال مشى لغاديكا وعمل aéronautique ودخل من بعد agent fédéral وخدم غادي وقراوه زاد، هما عاونوني عليه. وما جاتكش الفكرة انك تستقر غادي؟ لا لا. لا، تحب تقعد في بلادك؟ اوراق وخاطر عندي الحق توا نركب بليش، معناها عائلة الكل يركبوا بليش، ولادي وراجلي وانا. وقول لي اجا نعمل لك الاوراق، نقول له شنو نعمل به؟ انا كي نقعد شهر هوني نبدا نقول وقتاش مروحه، فهمت؟ تحب بلادك. ليه ما نحب نحوس. مشيت لاسبانيا، مشيت للكل، حوس بيا ولدي، هزني sur la bataille de نابليون بونابرت وقال لي البقعة هذه صار فيها الحرب، حتى حد ما ركب فيها، كنت ركبت فيها ماما، فهمت؟ قلت له هذاك علاش احنا واحنا نقروا وليداتنا باش نفرحوا بعد وكذا. donc كي نقول لك راهو تمشي تحوس وكل شيء. ها ولدي دار le monde entier، على قد ما دار le monde entier زاد تكبش بالايمان نتاعو، شد قال يسمع انا ربي في السمير، ربي في كل واحد، راه في الطيارة كي تعمل هكايا، راه في كل شيء. donc يزيدهم كان العلم، يزيدهم كان ايمان وحب لله والرسول. هذيك اللي ربحت انا من قرايه ولادي. الحمد لله. والله العظيم ونتمنى ولادهم نتمنى كل عائلة تونسية تنحيها من فمها. انا والله ما كنتش ندز فيه بالركبه، فهمت؟ نحي من فمي ونقري ولادي. اهم حاجه. نقري ولادي une fois وصلوا tu lâches بالي يولوا شادين طريقهم وحدهم وانت ترتاح، ويكبروا الجيل، والجيل هذاك يولي واحد وراجع. جينات. جينات يفرحك. وان شاء الله وانتم ما شاء الله منورين محليكم. وهذوما اللي نحب انا le bien pour tout le monde. ان شاء الله كل مؤمن بخير، وان شاء الله توانسه، وديما توانسة في العلالي والله sont bien réputés لبرا. ولدي انا كي يمشي تو certifié des avions لبرا يبعثوه، c'est un expert en aéronautique، باش يشري طيارات بلجيكا، باش يشري طيارات من فرنسا، من امريكا ولا من اي بلاد. des tapis هكا وهما هكا chapeau bas. شنو هذا؟ ça m'honore والله، فهمتني؟ نقول له ma fierté، نسميه ولدي ma fierté. وغيره وغيره، مش حتى الاخر، حتى l'ingénieur fierté نتاع راجلها زاد وقت اللي يبدا هي هكاكا. ولا انت تكون صغارك باش هما باش. باش هما بعد اخزر توا بنات ولدي مثال، عنده ثلاثة بنيات، الله ان شاء الله يكمل عليه وكامل يعطي الكل. نقول لهم: ريت votre papa est pilote، انت معناها لازمك تكون tu travailles plus que lui. هو يقول لها mais non، elle travaille plus. نبدو شيخين عليهم، فهمت؟ donc انت كي تعمل اطار، اما كي انت معناها tu laisses aller وما تقريهمش ولا هاي غالية عليا، وهاللي تديت ولت الحق مرض. الحق احنا اني كنت نقري قبل، يا ربي تشهد وانت تعلم، وانا اني التلميذ الباهي نقول ورا، نقول لامه وننصحه، نقول له: والله ما شاء الله عليه، والله لو كان انت تهزه توا لدار ثقافة ولا تهزه هكا de temps en temps يعمل لك هكا peinture ولا هو شوف يحب وهزه sport، بالله العظيم يجيك من الاوائل. و effectivement برشا تبعوني ويسمعوا. وفما كي هو يستحق نقول لها un coup de main، انت في العشية نقول له راجع لك الحاجة راجع. اما لك stress وكل كبس وكل هذاك يولي حتى الباهي يولي خايب.